هذاك الطفل كتكون الام ديالو كدير ليه كلشي. راني هضرت في فيديوهات سابقين على هذا الشيء. الام كدير لولدها كلشي، ملي كيواجه مسكين كيبقى ما عارفه شنو يدير. اشنو السبب اللي كيخلي الام تخرب هذه المسؤولية عند الاطفال من هما صغار، من سنة ونصف كما قلت لكم؟ السبب اللي كيخلي الام تخرب هذه المسؤولية هي ما كتخليهش ياكل وحده باش ما يوسخش حوايجو، باش ما يوسخش ليها المكان اللي مجلساه فيه، يعني باش خلاص ما ياخدش وقت طويل وهو كياكل وحده وخلاص توكلو بالزربه ويبقى حويجاتو نقيين وما تبدلش ليه هادشي كامل على حسابها هي. كيبان لينا حنا راه يعني قايمين بالواجب، راه كاين امهات اللي كيبان ليهم هكا الا دارت هكا راه قايمة بالواجب، ولكن راه العكس، راه هكا كنخرجوا على الوليدات، كنخرجوا واحد الوليدات فاشلين. بالنسبة لللبس كيبغي يلبس الوليد وحده، ما كتخليهش يلبس وحده وهو صغير.